يا هلا بالشباب وهلا بالبنات اللي يتابعونا على قناتي. طبعا اول شيء نقول السلام عليكم، واسف تاخرت عليكم بالنشر، والله شوية دراسة وامتحانات، يعني ما نزلت بس مكسات. بس اليوم جايب لكم شرح جديد لكل عشاق ال games، الالعاب اللي تخص ال sniper، القناص والحروب. اليوم جايب لكم لعبه، هي اللعبة صار اصدارها يعني فترة من نازله، اكو ناس عندها بس اكو لابتوب او جهاز ضعيف ما يتحمل انه ينزل هاي اللعبة على الجهاز مالته، فحولت لكم الصيغة مالتها لحد 216 كارت شاشة تشتغل ومو ثقيل على الجهاز. راح تشوف بنفسك الطريقة. اللعبة طبعا اسمها Sniper Ghost، هاي اللعبة اللي هي Sniper Ghost هاي. طيب، هاي اللعبة يعني الجرافيك مالتها كلش قوي وكلش حلوة. هي ان شاء الله تعجبكم، انا راح انشركم اياها هسه واشوفكم طريقة التحميل. طيب، طريقة التحميل، اول شي تجينا على هذا الرابط، تجينا على هذا الرابط اللي راح اخلي لك اياه بالوصف اسفل الفيديو من الموقع الاصلي مالتها. طبعا تنزل شوية راح تلقى كلمة download، تضغط على كلمة download، راح يطلع لك صفحة ثانية اللي هي الذهاب إلى موقع اللعبة الأصلي. انتظر شوي، راح تطلع لك click here to begin. طيب، تضغط عليها راح يطلع لك رابط تحميل شوي هنا حتى ينقلك الى الملف المضغوط مالتها. طبعا لا تقول له start download ولا ابد، بس مجرد الانتظار ثواني راح يطلع لك التحميل مالتها. حتى لو تغيرت عندك، طلعت لك هاي الاشياء، هو كله امر عادي، بس للتاكد انه انت مو روبوت. طيب، طلع لك مال التحميل. انا طبعا محملها، انت وين تريد تحفظها؟ هنا بال C او بال D، نزلها مضغوطة، تحميل كلش عادي. انا محملها فما راح احملها، لذلك ما راح احملها. طيب، نجي على اللعبة، راح اشوفكم اللعبة شلون منتبه. مثل ما نشوف، اللعبة اشتغلت ويانا، لعبة كلش سهلة وتحميلها بسيط، راح اشوف ايش سريعة. طبعا راح يطلع لك انه انا مسوي profile نفسي، يعني فهو انت تسوي profile عادي، يعني تدخل بيه profile كلش عادي و password حتى لا حد يدخل لها، يعني المرحلة مالتك اذا كان عندك اطفال او كذا بالبيت. المهم، تبدي يعني الشرح للمهمة الجاية. طبعا هاي مو اول مرحلة لان اني متقدم بالمراحل، يعني اللعبة لاعبة، بس راح شيء بسيط عن الجرافيك مال اللعبة وان شاء الله تعجبكم. بدأت ويانا اللعبة طبعا. الطريقة اللي تتحكم باللعبة، الأزرار اللي تتحكم باللعبة، إن شاء الله راح أخليك إياها أسفل الفيديو بالوصف، كل شيء واستخدامه. هنا أشخاص. ما راح اضغط هسه حتى اشوفك الجرافيك مالته شلون اخليهم، لازم يوصلون في مكان معين في سبيل حتى استخدم. طبعا الأمر تام، حاول حتى انه يشوفوك تتقدم. هنا ان شاء الله هو شرح مجرد بسيط، اشوفك الجرافيك مال اللعبة لا اكثر ولا اقل. او طبعا الطلقة بالراس او بالقلب الها يعني تأثير كلش حلو بالجرافيك. وبقت انت وطريقة استخدامك للسلاح وال sniper مالتك يعني شلون يكون. ان شاء الله عجبتكم اللعبة. هذا اللي كان عندنا باللعبة، وان شاء الله يا رب عجبكم الفيديو وتستفادون منه. واي شيء تحتاجون من عندي اني موجود بالتعليقات، اكتب لي البرنامج اللي تريده ان شاء الله، يعني البرنامج او اللعبة اللي تريده، ان شاء الله ما اقصر ويا الموجودين. واخر شيء اقوله السلام عليكم.